الإمام علي عليه السلام يقول: لو وجدت فضيحة لتسترت عليها ولغطيتها في ردائي. اليوم مقاطع لأحد المشاهير أو أحد المشهورات، كاتبين بالتعليقات: أنا عندي، هذا يقول أنا عندي، وذاك يقول أنا عندي. يعني أتعجب، عبالك ما شايفين، بس يريدون ينشرون المقاطع هذه بين هذا وهذا. تعرفون هاي المعصية اللي تشاركها يوم القيامة تحاسب عليها، والله لا تندم ندم ما تشوفه بحياتك كله، وراح تتذكر كلامي. واكبر حرام وجريمة انه انت تداول هاي المقاطع الاباحية والمقاطع الغير اخلاقية، راح تحاسب عليها يوم القيامة. وهذا الفيديو شاركه حتى غيرك يستفاد، ولايك، ولا تنسى الصلاة على محمد وآل محمد. وصدقني ما راح تفيدك هاي المشاهد وهاي الفضايح. ونصيحة لوجه الله، اذا تشوف هيك اشياء انصحهم، لا تشارك هاي السوالف، حرام.